تعالوا بقى نشوف مع بعض ازاي الاي او تي ابلكيشنز دي هتتقدم ازاي. هنا بنشوف الفاليو بتاعت كل واحد في الاي او تي، دي بنسميها الاي او تي فاليو تشين. عشان نفهمها هنقارنها بالموبايل ابلكيشن فاليو تشين. الموبايل ابلكيشنز احنا متعودين واحنا بنستخدمها في البيت، بنستخدمها على واي فاي، ففي هنا الديفايس هو الفون وعليه ابلكيشن زي واتساب او فايبر او فيسبوك. ففي الفون وفي الابلكيشن اللي على الفون، في الديفايس وفي الابلكيشن اللي على الديفايس. عشان ابعت مسج من واتساب بكتبها على الفون في الابلكيشن، بتطلع المسج دي على وايرلس نتورك اللي هي في البيت عندي واي فاي، يستقبلها الواي فاي اكسس بوينت اللي عندي في البيت. فهنا شفنا الديفايس، الابلكيشن اللي راننج على الديفايس، هنعتبر دول حاجه واحده. شفنا الواي فاي الوايرلس تكنولوجي اللي ما بين الديفايس وما بين الجيت واي اللي هي الاكسس بوينت اللي عندي في البيت، اللي ساعات بنسميها وايرلس راوتر او واي فاي راوتر او اي دي اس ال راوتر. كده 3 حاجات. طيب الواي فاي راوتر ده خد المسج اللي جت من الديفايس ثرو الواي فاي وبينقلها للانترنت. بينقلها ازاي؟ بينقلها ثرو الكارير نتورك اللي هي احنا في البيت متعودين ان عندنا اي دي اس ال كونكشن على تليفونات فيكسد فون، شبكه التليفونات الارضيه. جايز يكون الواي فاي راوتر ده او الراوتر اللي عندي ده وايرلس راوتر، هو كمان بيتكلم بيوصل للانترنت من خلال 3 جي او 4 جي للمناطق اللي ما فيهاش شبكه ارضيه. جايز تكون دي شبكه فايبر، سواء بقى فايبر او اي دي اس ال او 3 جي او 4 جي، دي بنسميها الكارير نتورك اللي بتاخد الداتا من الواي فاي تطلعها للانترنت. كويس. الابلكيشن بتاع واتساب طلع منه مسج على الواي فاي على الاكسس بوينت على الكارير نتورك عشان توصل للانترنت. اول حاجه بتستقبلها في الانترنت هي السيرفرز بتاعه واتساب. ده كده الباس بتاع الموبايل ابلكيشنز اللي احنا عارفينه. لما نقارن الباس ده بالابلكيشنز والديفايسز بتاعت الانترنت اوف ثينجز، تعال نفكر في عداد الكهرباء. عداد الكهرباء عندي في البيت هو الديفايس اللي زي التليفون، اكيد عليه ابلكيشن زي واتساب، ده امبيدد سيستم ابلكيشن بياخد قرايه العداد عايز يبعتها لشركه الكهرباء. فالداتا هتطلع من الديفايس اللي هي العداد اللي شبه الفون عشان تطلع على وايرلس نتورك. الوايرلس نتورك دي زي ما في واي فاي في البيت بتخدم التليفون، الوايرلس نتوركس اللي بتخدم الديفايسز بتاعت الانترنت اوف ثينجز انواعها مختلفه. في منها كذا تكنولوجي هنتكلم عنهم بتفصيل بعد شويه، لكن مبدئيا هنقول ان اكيد في حاجه زي الواي فاي، ممكن تكون لورا نتورك، ممكن تكون زيجبي نتورك، ممكن تكون بلوتوث نتورك. الديفايس بتستخدم النتورك دي علشان توصل لراوتر زي الواي فاي راوتر. هنا بقى في الاي او تي بنسميها جيت واي، اي او تي جيت واي، بتاخد الداتا اللي جت من الديفايس ثرو الوايرلس تكنولوجي عشان تطلعها على كارير نتورك. زي ما الواي فاي راوتر اللي عندك في البيت بيطلع الداتا على كارير نتورك، كمان الجيت وايز بتطلع الداتا اللي استقبلتها على كارير نتورك. الكارير نتوركس في الانترنت اوف ثينجز جزء منها كبير مشترك مع الكارير نتوركس بتاعه الفيكسد انترنت اللي احنا متعودين عليها، لكن كمان هيكون عندنا ديفايسز مش بس في البيوت وفي الشوارع، لكن هيكون عندنا ديفايسز في الصحراء، هيكون عندنا ديفايسز ماشيه في البحر، مسافره من بلد لبلد. فدي عايزه كمان كارير نتورك تعمل لها كفرج، تنقل الداتا من الجيت ويز بتاعتها اللي في المركب للانترنت. هنلاقي هنا الكارير نتوركس بقى دخل فيها حاجه جديده تعمل الكفرج في المناطق البعيده دي، فدي اكيد ساتلايت كارير نتوركس. طيب الداتا وصلت للانترنت، اول حاجه في الانترنت بتستقبل الداتا في الاكزامبل بتاع الموبايل فون كانت الويب سيرفرز او السيرفرز بتاعت فيسبوك او السيرفرز بتاعت واتساب. طب في الاي او تي ايه اول حاجه هتستقبل الداتا اللي جايه من الكارير نتورك؟ اول حاجه برضو هتكون موجوده على الانترنت بس كلاود بيزد، هتكون الانترنت ابلكيشن انيبلمنت بلاتفورمز، الاي او تي ابلكيشن انيبلمنت بلاتفورمز، او بنسميها اي او تي اي بي اختصارا يعني.
دي شبه ايه؟ شبه الويب سيرفرز، بس دي سيرفرز مسؤوله عن انها تريسيف داتا من الديفايسز. كويس. في الويب سيرفرز في الانترنت اللي احنا متعودين عليها لغايه دلوقتي، الابلكيشن راننج فوق الويب سيرفر. هنا في الاي او تي الابلكيشن راننج فوق الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم او فوق الاي اي بي. كويس. الابلكيشن ده راننج وهيقعد راننج يخدم اليوزرز اللي بتوع الديفايس دي، سواء كانت الديفايس دي غساله، تكييف، بوتاجاز، او ميتر. عمال يلم داتا لفتره طويله. الداتا دي بقى هتبقى متجمعه لفتره طويله، عايز يتعمل لها اناليسيز عشان نفهم ايه اللي كان بيحصل في الديفايس. مثلا في الكهرباء عايزين يعملوا اناليسيز لاستهلاك الناس قد ايه، في اوقات قد ايه، في فتره زمنيه قد ايه من السنه، في الصيف غير في الشتاء. في الصيف في الشهر الفلاني بالليل بيبقى الاستهلاك شكله كده. البروفايل بتاع الاستهلاك بتاع كل اليوزرز ده بيتعمل باناليسيز على الداتا الكتيره دي، فاللي احنا بنسميها بيج داتا. بيتعمل عليها اناليسيز ببيج داتا اناليتكس. الاناليتكس بلاتفورمز اللي مسؤوله عن الاناليتكس شغلتها تبص في الكم الكبير من الداتا ده وتستنتج منه باترنز، تستنتج منه مواصفات معينه، معدلات معينه. صحيح بيتقال عليها بلاتفورمز، بس هي بتاعت اناليتكس، ما نخلطش ما بينها وما بين الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورمز اللي هي شغلتها تشيل الابلكيشن فوقيها اللي بيخدم الاند يوزرز. طيب بقى عندنا داتا كتير واتعمل لها ملمومه بالابلكيشن اللي راننج فوق الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم، والداتا كتير دي حصل لها اناليتكس بواحد من الاناليتكس بلاتفورمز. لغايه كده تبدو الفاليو تشين خلصت. الحقيقه ده التفكير الاساسي المنطقي اللي لازم نستنتجه، لكن بننسى ان في الموبايل ابلكيشنز كمان، الابلكيشن بتاع واتساب او بتاع فيسبوك او اي ابلكيشن راننج على الموبايل بينزل منه فيرجنز جديده، بنصلح فيها باجز او بنزود فيها فيتشرز. طيب الفيرجن الجديده دي لما الديفلوبر اللي عمل الابلكيشن بتاع واتساب حطها، خلصها، نزلت عندي ازاي؟ ففي البلاي ستور اللي مسؤول عن انه يديبلوي الابلكيشن عند الاند يوزر، بينوتيفاي كل الديفايسز اللي هي هنا فونز في الدنيا بتاعت الموبايلز ان في فيرجن جديده من الابلكيشن ده. فيقوم الفون يقول للاند يوزر ان في فيرجن جديده، عايز تداونلودها ولا لا، اوتوماتيكالي يداونلودها ويديبلويت. طب في الدنيا بتاعت الاي او تي، لو كان ده ميتر في البيت ونزل منه فيرجن جديده من الفيرموير اللي راننج على الميتر، او نزل فيرجن جديده من الابلكيشن اللي راننج على الميتر فوق الفيرموير اللي على الميتر، مين اللي هيديبلوي الفيرجن الجديده دي؟ فلازم يكون في حاجه زي البلاي ستور. في الاي او تي بنسميها ديفايس اند جيت واي ريموت مانجمنت سيستمز او بلاتفورمز. دي شغلتها تاخد الفيرجن الجديده من الابلكيشن اللي راننج على الديفايس، تديستريبيوت على كل الديفايسز، تديبلويت على كل الديفايسز، وتقول للي مسؤول عن الابلكيشن ان سكسسفولي خلصنا الديبلويمنت على 50%، 70%، 100% من الديفايسز ار ابجريدد اوريدي بالابلكيشنز الجديده. طيب بعد ما يحصل كده فكر في اللي بيصنع غساله او تكييف او بوتاجاز، محتاج يفهم كل الفاليو تشين اللي قلناها دي علشان يخلي التكييف بتاعه يشتغل بالطريقه دي، علشان يخلي التكييف بتاعه لما يشتغل كده يعرف هو تفاصيل عن التكييف، فيخلي التكييف الموديل اللي بعده احسن، او يقدر يقدم لك خدمه الصيانه عن التكييف ده بشكل افضل. لازم يتعلم كل الحاجات اللي في الفاليو تشين دي. الحقيقه لا، في بيزنس تاني شغلته مكمل لبقيه الحاجات اللي في الفاليو تشين، بنسميه اند تو اند سيستم انتجريتور. ده مؤسسه فيها مبرمجين وفيها فنيين وفيها سولوشن اركتكتس، فيها سيستم اناليستس، عندهم النو هاو بتاعه كل الكومبوننتس اللي قلناها في الفاليو تشين دي. وهو ده اللي في الاخر بيخدم المصنع الكبير اللي بيعمل الثلاجه او البوتاجاز او العربيه، ويقول له هنجيب الديفايس هتتكلم بالوايرلس تكنولوجي دي علشان تكلم الجيت واي دي علشان نعمل الابلكيشن ده فوق الابلكيشن انيبلمنت بلاتفورم ده، فنجمع الداتا دي ونعمل لك اناليسيس ده ونديك الفيو في الاخر بالشكل ده. كده احنا اتكلمنا عن الفاليو تشين وشفنا تفاصيل الكومبوننتس اللي فيها. هنتكلم بعد شويه مع بعض على
ديتيلز جوه الفاليو تشين.